السلام عليكم ورحمة الله. إذا هذا فيديو جديد في لو موديل ديال لو ماركتينغ استراتيجيك. دابا غادي نشوفو لو دوزيام شابيتر اللي هو l'analyse ديال لو بورتفوي داكتيفيتي. في هاد l'analyse ديال لو بورتفوي داكتيفيتي غادي نشوفو plus précisément les modèles d'analyse, à savoir le BCG, l'ADL et McKinsey. Et avant de commencer faire les modèles d'analyse, dans la première partie, on va voir la segmentation stratégique. Alors, pour la segmentation stratégique, consiste à diviser les activités de l'entreprise en certain nombre d'ensembles homogènes en termes de fonctionnement, de compétences requises, de besoins satisfaits et de clients visés. Donc, comme tu vois, la première année, la segmentation la population, le marché. D'abord, كنهضروا على هذه كتسمى la segmentation marketing. ودابا غادي كنهضروا على لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. سي بون. دونك هذه هي لا سيغمونطاسيون استراتيجيك، اننا كنقسموا لي زاكتيفيتي ديال واحد لونتربريز لواحد المجموعه ديال لي زاكتيفيتي homogènes en termes de fonctionnement et de compétences requises, de besoins satisfaits et de clients visés. هاد لي جروب كما كنا كنقولوا لي سيغمون في لا سيغمونطاسيون ماركتينغ. حتى دابا عندنا ملي كنقسموا هذوك لي زاكتيفيتي كنلقاو دي سيغمون استراتيجيك. سي بون. دونك هاد لي سيغمون استراتيجيك اما كنسميوهم دي سيغمون استراتيجيك او بيان دي دومين داكتيفيتي استراتيجيك، دي داس. سي بون. دونك بالنسبه لهاد les domaines d'activité stratégique ou les segments stratégiques est un groupe. يعني لو بغينا نعطي واحد la définition, le DAS هما c'est un groupe d'activités homogènes généralement constitué de couples produits marchés qui partagent une même technologie du même marché, des mêmes fonctions. C'est bon. Donc, هذه هي la définition ديال les DAS. وان DAS يمكن يكون un produit ou bien une marque ou bien un ensemble de produits liés qui répondent à un besoin du marché. يعني هذا الداس كيقدر يكون على بزاف ديال الاشكال. اما يكون واحد لو برودوي n'importe quel produit ou bien واحد la marque ولا واحد لونسومبل ديال لي برودوي. سي بون. كتجاوب لنا على لو بوزوان ديال لو مارشي. سي بون. دونك بالنسبه لي كريتير دو سيغمونطاسيون استراتيجيك، كاينين لي كريتير. ملي كنهضروا على لا سيغمونطاسيون استراتيجيك كنهضروا على لي فاكتور كلي دو سوكسي. سي بون. وهاد لي فاكتور كلي دو سوكسي هما اللي كيكونوا لنا لي كريتير دو سيغمونطاسيون استراتيجيك. وبالنسبه لي كريتير دو سيغمونطاسيون استراتيجيك اما كيكونوا دي كريتير اكسترن ولا دي كريتير انترن. وفي السيغمونطاسيون اما كنهضروا على نفس الداس يعني لو ميم داس ولا دي داس ديفيرون. سي بون. دونك في لو كان مثلا فاش كنهضروا على لي كريتير اكسترن وكيكون عندنا لو ميم داس، يعني كنقصدوا ان عندنا لي ميم كومبينيزون. مثلا لا كليونتيل كنلقاو لي ميم كليون لحقاش كنهضروا على لي ميم داس. والمارشي بيرتينون يعني من مارشي فاش كنهضروا على لو ميم مارشي اي انسي دو سويت. بالنسبه لا ديستريبيسيون لا كونكورونس. سي بون. بالنسبه للداس فاش كيكونوا لي كومبينيزون ديفيرون لا كليونتيل كتكون سي نورمال غادي تكون ديفيرون، لو مارشي également غادي يكون ديفيرون، و لو ريزون يعني ولا لا ديستريبيسيون ديال لي برودوي غادي يكونوا ديفيرون.
انسي دو سويت. بالنسبه لي كونكورون حتى هما ديفيرون. كاينين عندنا عاوتاني لي كريتير انتر. كاينه لا تكنولوجي، لا كومبيتونس، لا سينيرجي اي لو كو. بحال في لو كا ديال فاش كيكون عندنا ميم داس يعني ميم كومبينيزون، لا تكنولوجي كتكون ايدونتيك يعني نفسها. لا تكنولوجي اللي عندنا في هاد الداس هي اللي غنلقاها في الداس الاخر، لان كنهضروا على الميم داس. ولكن لا ميم شوز بالنسبه لا كومبيتونس الى سينيرجي، يعني كتكون ايدونتيك. لا سينيرجي كتكون فورت، و لو كو كيكون كو بارطاجي بريبونديرون. بالنسبه الى كان عندنا لي داس ديفيرون، لي كومبينيزون ديفيرون، عندنا لي كريتير انترن اوسي غادي يكونوا ديفيرون. تفهمنا؟ دونك هادو هما لي كريتير دو سيغمونطاسيون استراتيجيك. دوزو دابا ان اكزومبل باش نفهموا هاد لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. خدينا واحد ليكزومبل ديال واحد لو جروب شيميك، يعني واحد المجموعه ديال الشركات كدير لينا واحد لونتربريز عندها مجموعه ديال لي برودوي ديال كدير لي برودوي شيميك. بالنسبه لونتربريز هو لو جروب شيميك، مثلا شي جروب شيميك كيدير مثلا في لي ميتي برينسيبال ديالو الفيبر، وكيدير لي كولورون، وكيدير لا بانتور. هادي لي ميتي. الا مشينا لي سيغمون استراتيجيك من بعد ما درنا لا سيغمونطاسيون، الا هضرنا غير على لا بانتور، كنلقاو مثلا لا بانتور راه كاينه لا بانتور ديال لي غران بوبليك، وكاينه لا بانتور ديال الباتيمون، وكاينه لا بانتور ديال لاندستري، وكاينه لا بانتور ديال ريباراسيون كونستركسيون اوتوموبيل، وكاين لا بانتور ديال المارين. سي بون. بالنسبه الى مشينا لي سيغمون دو مارشي، غادي نلقاو عاوتاني هاد لي سيغمون استراتيجيك حتى هما مقسمين. كاينين لي سيغمون دو مارشي اللي عندهم واحد لا لين دو برودوي بحال، وكاين اللي عندهم واحد الكانو دو ديستريبيسيون بحال مثلا في لو غران بوبليك غادي نلقاو بانتور اكوز، وكاينه لي ديليون كتسمى لي ديليون. وكاينه عاود بالنسبه لي كانو دو ديستريبيسيون كنلقاو في نفس لو سيغمون استراتيجيك ان غران سيرفاس، يعني واحد لي كانون اللي عندهم غران سيرفاس، يعني واحد القنوات اللي كياخذوا واحد المساحه كبيره. وكاينين لي غروسيست، وكاينين لي بريكولاج. سي بون. دونك هذا ان اكزومبل ديال لا سيغمونطاسيون استراتيجيك بالنسبه واحد لاندستري دو لا بانتور، واحد لوزين ديال الصباغه. دونك ندوزو دابا لا ديفينيسيون ديال ان فاكتور كلي دو سوكسي. علاش؟ لاننا غادي نحتاجوه بزاف في هاد لي موديل داناليز. حنا ديجا هضرنا عليه في لو بروميير شابيتر، باش كنا كنهضروا سورتو على لافونتاج كونكورونسييل. ما فيها باس غادي نعاودو نهضروا على لا ديفينيسيون ديالو. دونك les facteurs clés de succès sont les compétences qu'il est nécessaire de maîtriser pour atteindre la performance au sein d'un secteur ou d'un marché donné. Et ils émanent de l'environnement. C'est bon? Donc, هذه la définition ديال un facteur clé de succès. يعني هما المجموعة ديال لي كومبيتونس اللي كتكون ضرورية باش نميتريزيو ولا باش نوصلوا لذاك لا بيرفورمانس. ملي كنهضروا على لا بيرفورمانس في هاد لا ديفينيسيون كنهضروا على لافونتاج كونكورونسييل، يعني كيكون عندنا واحد لافونتاج بارابور لي كونكورون لي زوتر كونكورون au sein d'un secteur ou d'un marché donné. C'est bon. نعطيو اكزومبل pour bien comprendre هاد le facteur clé de succès. Dans le secteur de prêt-à-porter, le renouvellement très fréquent des modèles présents à une boutique constitue une attente forte de la clientèle. La rotation des collections représente de ce fait l'un des facteurs clés de succès. يعني في هذا لو دومين ديال لي ولا في السيكتور ديال لو بري ابورتي، يعني ملي كنهضروا على التجديد ولا لو رونوفيلمون اللي كيخصو يكون ضروري في هذا الدومين باش تبيع مثلا واحد داكشي ديال الملابس الجاهزه مثلا ولا شي حاجه، خصك ديما الجديد. فهمتي؟ دونك هنا خصك ديما دي موديل جداد، وديما البوتيك يكون فيه دي زيشونتيون جداد.
سي بون. وحتى لا روتاسيون ديال لي كوليكسيون خصو يكونوا واحد لا روتاسيون اللي ديما كتغونوفلا. هاد الشيء، هاد لو غونوفيلمون وهاد لا روتاسيون ديال لي كوليكسيون هي اللي كتشكل لنا ان اكزومبل ديال لي فاكتور كلي دو سوكسي. سي بون. فهمنا دابا لو فاكتور كلي دو سوكسي. باسون ماتنون ديال نشوفوا لا ديفيرونس بين لا سيغمونطاسيون استراتيجيك اي لا سيغمونطاسيون ماركتينغ. كما قلت لكم في البدايه ديال الفيديو، كنت شفتو في العام اللي فات في لي كونسيبت دو باز دو ماركتينغ ولا في الماركتينغ فوندامونتال. لا سيغمونطاسيون ماركتينغ. حنا دابا كنهضروا على لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. نشوفوا دابا لا ديفيرونس بيناتهم. بالنسبه لا سيغمونطاسيون استراتيجيك هي راه كتكون ماكرو سيغمونطاسيون. باغ كونطخ لا سيغمونطاسيون اللي هي ماركتينغ كتكون ميكرو سيغمونطاسيون، يعني صغيره بالمقارنه مع السيغمونطاسيون استراتيجيك. concernant l'ensemble des activités de l'ensemble de l'entreprise. يعني السيغمونطاسيون استراتيجيك كتهم جميع لي زاكتيفيتي ديال l'entreprise. ولكن بالنسبه للسيغمونطاسيون ماركتينغ concerne un seul domaine d'activité. يعني كنهضروا هنايا على واحد لو برودوي كنديروا لا سيغمونطاسيون على حساب لا بوبولاسيون اي انسي دو سويت. بالنسبه للسيغمونطاسيون استراتيجيك chercher à diviser ces activités en groupes homogènes. وبالنسبه للسيغمونطاسيون ماركتينغ cherche à diviser les clients en groupes de comportement homogènes. هنا كنديروا سيغمونطاسيون على حساب لي كليون، لا كليونتيل ولا بوبولاسيون، على حساب لي كومبورتمون ديالو. مي هنايا كنديفيزيو لي زاكتيفيتي ديال اون جروب. لي زاكتيفيتي ديال واحد لونتربريز كنرجعوها دي زاكتيفيتي دي جروب داكتيفيتي homogènes. عندنا مثلا cherche à mieux affecter les ressources aux différentes DAS de l'entreprise. Par contre, في الماركتينغ في segmentation marketing cherche à adapter les produits à la demande et définir le marketing mix. C'est bon. Entraîne des changements à long terme. يعني في segmentation stratégique كنديروا واحد التغييرات اللي كيكونوا à long terme، كنمشيو بها على المدى البعيد. بينما في segmentation marketing كنديروا واحد لا سيغمونطاسيون بور كي اونترين دي شونجمون ا كور تيرم. يعني نقدروا غادي يكونوا عندنا على المدى على المدى القصير. يعني كندير واحد لا سيغمونطاسيون ولكن نقدر نبدلو، نقدروا نعاودوا نديروا واحد لا سيغمونطاسيون اخرى. سي بون. دوزو دابا الدوزيام بارتي في لو دوزيام شابيتر اللي هي لي موديل et outils d'analyse de portefeuille d'activité, ou là كنسميهم les modèles d'analyse stratégique. Introduction. Le passage du diagnostic à la décision stratégique nécessite des outils conceptuels, des modèles permettant de formaliser la situation et de comprendre afin de pouvoir définir un plan d'action pertinent. يعني باش نديرو داك لو باساج من الدياغنوستيك. الا عقلتو في لو بروميير شابيتر هضرنا على الدياغنوستيك استراتيجيك، وهضرنا ان خصنا نديرو دياغنوستيك انترن و دياغنوستيك اكسترن ولي زوتي اللي كنستعملو في شاك دياغنوستيك. دونك هادشي كامل اللي درنا ما كافيش. خصنا باش ندوزو باش ناخدو ولا باش ناخدو واحد القرار استراتيجي، ضروري ندوزو من واحد لو باساج دو دياغنوستيك لا ديسيزيون. كنحتاجو هاد لي زوتي كونسيبتويل ou bien هاد لي موديل d'analyse stratégique. C'est bon. Afin de pouvoir définir le plan d'action pertinent. يعني باش نحددو داك لو بلان داكسيون اللي غادي يكون ملائم لديك الدياغنوستيك اللي درنا. تفهمنا؟ دونك il s'agit principalement des matrices dites des cabinets de consulat qui sont des outils d'analyse de portefeuille d'activité d'une entreprise, à savoir كما قلنا في البدايه ديال الفيديو، يعني
هادو هما لي برينسيبaux ماتريس اللي كاينين في هاد لي موديل داناليز او بيان لي موديل داناليز استراتيجيك. هما كاينين اكثر من هاد لي 3 مي حنا غادي نركزوا على هاد لي 3 اللي ce sont des matrices les très importants et principales. Donc عندنا la matrice الاولى BCG ou la matrice McKinsey ou la matrice ADL. C'est bon? Passons maintenant au premier modèle, au premier outil, la matrice BCG. Donc, le principe de la matrice, c'est un outil d'analyse stratégique élaboré par le BCG dans les années 60. يعني هذا البوستون كونسلتنج جروب هذا كيتسمى BCG بوستون كونسلتنج جروب. هذا بان في لي زاني 60، يعني من لي زاني 60 هاد الناس وصلوا انهم يديروا الماركتينغ استراتيجيك et ainsi de suite. Donc il permet d'analyser le portefeuille des activités de l'entreprise et son équilibre en se basant sur deux critères. C'est bon? شكون هما هاد لي دو كريتير؟ يعني هاد لا ماتريس كتعتمد على جوج ديال المعايير. الاول هو لا بار دو مارشي ريلاتيف. سي بون؟ لا بار دو مارشي ريلاتيف اون ابسيس، يعني كتكون في محور جو بونس لا فاسيل. وي جو بونس لا فاسيل، يعني كيكون على شكل معلم. هذا الموديل هو على شكل معلم، داكشي باش كنقولوا ليه هو ماتريس، وكيكون في محور الافاصيل لا بار دو مارشي ريلاتيف. شكون هي هاد لا بار مارشي ريلاتيف؟ ميزور لا بوزيسيون كونكورونسيال de l'entreprise et donc le niveau de liquidité que l'activité peut générer. يعني هاد لا بار دو مارشي ريلاتيف اشنو كتقيس لنا ولا اش كتعبر لنا؟ كتعبر لا بوزيسيون كونكورونسيال de l'entreprise et donc le niveau de liquidité que l'entreprise peut générer. هذا هو لي ميزور ديالها. وبالنسبه لا فورمول ديالها كيفاش كنحسبوها هي لا بار دو مارشي ريلاتيف égale la part de marché absolue de l'entreprise، يعني كتكون بالبورسونتاج، كتكون معطيه لنا بالبورسونتاج، وكنقسموها على لا بار دو مارشي absolue ديال لو بروميير كونكورون، ولا تقدروا تلقاو في دي زيتود دو كا لو كونكورون برينسيبال، ولا تقدروا تلقاو مثلا ماشي لو بروميير كونكورون، تقدروا تلقاو لو ليدر دو مارشي. دونك ديما حيت تلقاو لو ليدر ولا لو بروميير concurrent ولا le concurrent principal راه داك هو اللي غادي نخدموا به. سي بون؟ دونك لا بار دو مارشي ريلاتيف قلنا كتساوي لا بار دو مارشي ابسولي ديال لونتربريز على لا بار دو مارشي ابسولي ديال لو كونكورون. وشنا هي لا بار دو مارشي ابسولي؟ لا بار دو مارشي ابسولي هي لو شيفر دافير. مثلا لا بار دو مارشي ديال واحد لونتربريز هي لو شيفر دافير ديال هذيك لونتربريز مقسومه على لو شيفر دافير ديال لو مارشي توتال. سي بون؟ هذا هي يعني بهذه باش كنخدموا بهاد لا بار دو مارشي ابسولي هي باش كنخدموا لا بار دو مارشي ريلاتيف اللي كنحتاجوها في ليلابوراسيون ديال هاد لا ماتريس بي سي جي. فهمنا؟ دونك لو دوزيام كريتير هو لو تو دو كرواسونس دو مارشي، كيكون اون اوردوني، يعني في محور الاراتيب. قلنا في داك المعلم كيكون في محور الاراتيب. دونك هاد لو تو دو كرواسونس دو مارشي ديناميزم دو مارشي، يعني هو واحد الديناميزم ديال لو مارشي اي سا كرواسونس. يعني ملي كنقولوا لا كرواسونس يعني لاتراكتيفيتي ديال هاد ولا لو تو داتراكتيفيتي ديال هاد لو مارشي permet d'identifier le besoin de liquidité qui exige le domaine d'activité stratégique. هذا هو اللي كيقيس لنا ولا هذا هو هاد الكريتير شنو كيميزور ولا il permet d'identifier le besoin de liquidité qui exige le domaine d'activité stratégique. C'est bon? Donc هاد لو تو دو كرواسونس الا بغينا نحسبوه
غالبا في لي زيتود دوكا كيكون معطينا مع لو طابلو ديال المعطيات، يعني دوك لي دوني اللي كيكونوا معطينا. وفي حالة ما كانش معطي، اشنو كنديرو؟ لو تو دو كرواسونس ديال واحد لونتربريز، هو كنشوفو الشيفر دافير ديال هذاك لونتربريز ولا ديال داك الدومين داكتيفيتي استراتيجيك في هذاك العام اللي عندنا مثلا ديال ان بلس 1، وكنقصوا منه الشيفر دافير ديال هذاك نفس الدومين داكتيفيتي استراتيجيك ديال العام اللي فات، ونقسموه على الشيفر دافير ديال هذاك الدومين داكتيفيتي على ديال العام اللي فات ونضربوه في 100. سي بون، باش كيعطينا لو طو دو كرواسونس. Passons maintenant à la présentation d'analyse BCG. Donc هكذا كتكون لا بريزونطاسيون ديال لا ماتريس بي سي جي. كما قلنا عندنا في هذا المحور ديال الافاصيل وي باغ دو مارشي غولاتيف، يعني اون ابسيس هو كيتلقاه من 1 حتى ل 10، وتقدر مثلا على حسب المعطيات اللي عندك في ليتود دو كتقدر دير من 0 حتى لجوج ولا 0 حتى ل5 على حسب المعطيات اللي عندك في لاباغ دو مارشي غولاتيف. سي بون، ملي كتحسب ديك لاباغ دو مارشي غولاتيف كتشوف المجال ولا داك لانترفال فاش كتحد، وكدير انت هذاك المعلم ديالك على حسب داك المعطيات اللي عندك. وهنايا عندنا لو تو دو كرواسونس حتى هو كيكون من 0 حتى ل 10. سي بون. وهنايا عندنا 4 زون. كاينه لا زون فوديت، سي بون، وكاينه لا زون فاش الي، وكاينه لا زون ديليم، وكاينه لا زون بوا مور. الا لاحظتو الفوديت راه كيكون لو طو دو كرواسونس دو مارشي طالع مع لا بار دو مارشي غولاتيف كتكون طالعه، يعني كتلقى هنايا دوك لي دومين داكتيفيتي اللي كيكونوا دي ليدر، كما كنسميوهم دي ليدر، يعني ما كتكونش كيكون متحكم هو اللي كيكون دومينون في هذاك الدومين داكتيفيتي. سي بون. بالنسبه للفاشالي كنلقاو ان لا بار دو مارشي فعلا طالعه، ولكن لو تو دو كرواسونس راه ناقص مقارنه مع لو تو دو كرواسونس ديال لو مارشي، ولا مقارنه مع هاد البلاصه اللي كتسمى لو تو دو كرواسونس موين دو مارشي. دونك حنا راه عندنا فعلا واحد كنجنيو الارباح من داك لابار دو مارشي اللي عندنا، ولكن مع الوقت راه غادي لا كرواسونس ديالنا ما غاديش تكفينا. سي بون. بالنسبه ديليم عندنا لو تو دو كرواسونس مزيان، ولكن لابار دو مارشي مازال ناقصه. بحال مثلا نعطيو اكزومبل دوك الناس اللي يلاه كيبداو واحد لونتربريز، يلاه كيبداو شي اونتربريز جديده، وكتلقى عنده لو تو دو كرواسونس. اش كنقصدوا بداك لو تو دو كرواسونس؟ يعني راه لو تو دو كرواسونس اللي كيدير راه مزيان، راه نورمالمون راه مزيان، ولكن ما عندوش واحد لابار دو مارشي اللي تخليه مثلا يكون في هاد لا زون ديال فوديت. يعني كتلقى هذاك اللي دار واحد لونتربريز جديده مثلا في كونستركسيون ولا في شي نامبورت كيل دومين، اللي هذا العام مثلا حقق 100 ديال الارباح ديال الشيفر دافير، مثلا العام اللي ماجي كيحقق 200 اي كيلك، ولا مثلا كيحقق 300 ولكن الا قارناه مع دوك الناس اللي كاينين ولا دوك لي زونتربريز اللي كاينين هنايا في الفلودات، راه ناقص مقارنه معاهم. يعني هو راه كيحقق واحد لو تو دو كرواسونس، ولكن لا باغ دو مارشي ديالو مازال ناقصه. دونك هذا هو الديليم، كيتسمى اونفون ا دي بروبليم. سي بون، كيسميوه اونفون ا دي بروبليم. بالنسبه لو بوا مور، هنا كيكون عندنا لو دومين داكتيفيتي راه غادي يخرج من، اما غادي يخرج، اما خص لونتربريز دير واحد لا استراتيجي ديال باش انوفي هذاك لو برودوي، ولا دير لو روترين ابوندوني. سي بون. دونك هنا كتكون عندنا لا بار دو مارشي غولاتيف ناقصه، و لو تو دو كرواسونس اوسي ناقص. سي بون. دونك هذه هي لا بريزونطاسيون ديال لا ماتريس بي سي جي.
دونك كنا شفنا لا بار دو مارشي غولاتيف كيفاش كنحسبوها، وشفنا لو تو دو كرواسونس كيفاش اما كيكون معطينا ولا ما كانش معطينا مع المعطيات كيفاش كنديرو نحسبوه في السلايد اللي قبل من هذا. دابا غادي نشوفوا ملي كنبغوا نحطوا دوك لي دومين داكتيفيتي. دابا الناس ديال هاد لا ماتريس بي سي جي وصلوا ان حتى داك لو ديامتر ولا كيتسمى القطر ديال ديك الدائره ديال الدومين داكتيفيتي فاش كنبغوا نحطوه في هاد المعلم في هاد لا ماتريس. كيفاش كنديروا نحسبوه؟ كنحسبوه عن طريق داك كنحسبوا اولا داك الدومين داكتيفيتي، بحال نعتبروا هذا مثلا دومين داكتيفيتي ا، وهذا ا كنحسبوا لها شحال الكونتريبيسيون ولا لا بارتيسيباسيون ديالها في الشيفر دافير ديال هاد لونتربريز. سي بون، لان لونتربريز كتلقى عندها بزاف ديال لي دومين داكتيفيتي، والشيفر دافير ديالها كيكون جلوبال، ولكن كل دومين داكتيفيتي عنده واحد لابارف ولا واحد المساهمه كتسمى كونتريبيسيون في الشيفر دافير. كنشوفوا هذا شحال مثلا كيساهم في الشيفر دافير ديال لونتربريز. نفترضوا مثلا انه كيساهم هذا كيف كيساهم ب 35%. دونك الشيفر دافير ديال لونتربريز ولا هذا لو ديامتر ديال هذا لو سيركل، هذا القطر ديال الدائره، كيفاش غنحسبوه؟ دونك هاد 35% ديال كونتريبيسيون ديال كنديروا جد الراسين كاري ديال 35 على 100 اللي هي 35%، كتعطينا مثلا 0.59. باش نطراسيو هاد السيركل كنطبقو وكيجينا ساهل داك لو سيركل في الطراساج. كنديرو واحد الطريقه ان كنضربوه في واحد لو كويفيسيون، يعني اون ابليك واحد لو كويفيسيون دو كيتسمى كويفيسيون دو ملتيبليكاتور. اكزومبل مثلا هذيك 0.59 كنضربوها في واحد لو كويفيسيون اللي هو 3 مثلا، كتعطينا 1.77. هذيك 1.77 كنعتبروها راه بالسنتيمتر، وكنحطوا الدائره ديالنا فيها 1.77 سنتيمتر في الديامتر ديالنا. دونك هذا انا غير زدتو بور بيان كومبروندر علاش كنديروا دائره كبيره ودائره صغيره في لا ماتريس بي سي جي. نتوما الا كان معطي لكم في لي زيتود دوكا غادي تخدموا به، سينو ما غاديش تاخذوه بعين الاعتبار. المهم تكون عندكم ليدي كومون كالكولي هذاك لو ديامتر ولا داك القطر هذا ديال دوك لي سيركل ديال لي دومين داكتيفيتي في لا ماتريس بي سي جي. دابا لاناليز ديال هاد لا ماتريس كيفاش دابا من بعد ما تراسينا ولا درنا لا بريزونطاسيون غرافيك ديال لا ماتريس. دابا خصنا نديرو لها لاناليز. سي بون، دونك لاناليز كيفاش كنديرو لها؟ على حساب مثلا عندنا داك الدومين داكتيفيتي ملي طراسينا كان هنا، هذه هي لاناليز اللي كنعطيوه. كان في لا زون اخرى من غير هذيك كاينه واحد لاناليز اخرى. دونك نعتبروا ان عندنا داك الداس عندنا دومين داكتيفيتي ليدر كما قلت لكم. الا كان عندنا واحد دومين داكتيفيتي في هاد لا زون اللي هي فيديت ولا ستار، دونك هنا الدومين داكتيفيتي راه ليدر. يعني كنقولوا ليدر راه هو لو بروميي في داك لو مارشي. ليدر ديما الليدر اون انجلي هو القائد ولا الهدف في واحد المجال. سي بون، حتى في لو دومين ديال الماركتينغ استراتيجي كيتسمى داك الدومين ليدر، يعني هو راه مدوميني في داك لو دومين استراتيجي. يعني اشنو خصو يديروا الناس ديال السيرفيس ولا لا فونكسيون ماركتينغ في ديك لونتربريز؟ il faut consolider، يعني خصهم يعززوا هذاك لو برودوي ولا لو دومين داكتيفيتي، سينو améliorer la position d'investissement par une politique active d'investissement. يعني confronter et maintenir la position par l'investissement massif. يعني خصهم يحافظوا على هاد لا بوزيسيون، على هاد الوضعيه ديال فيديت ولا ليدر بلانفستيسمون ماسيف. سي بون، ندوزو دابا الا كان عندنا هاد لو دومين داكتيفيتي في لا زون ديال ديليم.
كما كتلاحظوا هنايا ان enfant a des problèmes ولا دونك في هذا لو كا لو دومين داكتيفيتي اش كيتسمى؟ راه كيتسمى ماشي ليدر، لان ماشي في هذيك لا زون ديال فيديت، راه كيتسمى سويفر سي سور ان مارشي اون كرواسونس، يعني راه تابع. هذاك راه يعني يلا كما قلنا لي زونتربريز اللي يلاه بادين، هذوك هما اللي كيكونوا في هاد لا زون ديال ديلان، يعني كيكون غير تابع المارشي، يعني كيكون عنده واحد لو تو دو كرواسونس، ولكن لا باغ دو مارشي راه مازال ناقصه. سي بون. دونك اشنو خصو يديروا الناس ديال الماركتينغ في هاد لونتربريز؟ انفيستير بور اميليوري لا بوزيسيون كونكورونسيال اي اتاندر لا بوزيسيون دو ليدر، يعني خصهم يخدموا باش يخرجوا من هاد لا زون ديال ديلي ويدخلوا لهاد لا زون ديال فوديت باش يكونوا مرتاحين في الخدمه. اما الا بقاو في هاد الديليم ديما غادي يحسوا براسهم راه ديما ناقصين في لاباغ دو مارشي، دونك ما خصهمش يعني خصهم اميليوريو. دونك باش ياميليوريو خصهم اما ينفيستيو يعني يستثمروا بوكو بوكو دانفيستيسمون، ولا يابوندونيو كاع داك لو دومين داكتيفيتي يبدلوه ولا يابوندونيو. سي بون. ندوزو دابا لا زون ديال فاشالي. فاشالي هي كما كتشوفوا هي بحال واحد البقره كنحلبوا فيها، يعني ما حد داك لو دومين داكتيفيتي في هاد البلاصه راه كيعطينا واحد كما كنقول واحد لا رونطابيليتي، ولكن راه لو تو دو كرواسونس ديالنا راه ما مزيانش، راه ناقص، ماشي بحال المقارنه ديال فوديت. دونك دومين داكتيفيتي ليدر سور ان مارشي ماتور، يعني فينونس لي زوتر اكتيفيتي. il faut يعني الناس ديال الماركتينغ في لونتربريز في هذه الحاله اش خصهم يديروا؟ مانتونيغ لا بوزيسيون كونكورونسيال سون انفستيسمون، يعني خصهم يحافظوا على ديك لا بوزيسيون كونكورونسيال بلا ما يزيدوا لي زانفستيسمون، لان غادي واخا يزيدوا لي زانفستيسمون غادي غير بحال نقولوا غادي يكون واحد لا بيرت ديال الفينونسمون. دونك رونتابيليزي يعني خصهم يجنيو لو ماكسيموم ديال لي بينيفيس ديال رونتابيليتي اي مانتونيغ سون انفستيسمون، يحافظوا على هاد لا بوزيسيون بلا ما يزيدوا يخسروا فلوسهم. سي بون. ندوزو دابا لاخر زون اللي هي لو بوان مور. بوان مور كيسميوهم الناس ديال البوستون كونسلتنت جروب كيسميوها دوغ، يعني الا شفتوا هاد لو شيان هذا. دونك دومين داكتيفيتي سويفر سور ان مارشي ستاتيك او en déclin CD E mettre fin، يعني هاد الدومين داكتيفيتي راه في واحد لو مارشي ستاتيك او بيان اون ديكلان، يعني راه قريب للديكلان. في هاد الحاله اما كنبيعوه ولا نوقفوه، سي دي او ميتر فان، يعني ابوندونيو. الناس ديال الماركتينغ ولا فونكسيون ماركتينغ في لونتربريز شنو خصهم يديروا؟ رونتابيليزي رابيدمون سون انفستيسمون، يعني خصهم يديروا لا رونطابيليتي بواحد الصيغه اللي هي رابيد سون انفستيسمون بلا ما يزيدوا يخسروا لي زانفستيسمون فيه. بوي من بعد سو روتيري بروغريسيفمون، يعني من بعد ينسحبوا تدريجيا من هذاك لو مارشي، يعني ابوندوني بروغريسيف. سي بون. دونك هذا هي l'analyse ou bien prescription stratégique ديال la matrice BCG. C'est bon. Donc ندوزو دابا les avantages et les limites ديال هاد la matrice BCG. نبداو بلي زافونتاج. Les avantages كاين le premier avantage caractère visuel et synthétique et présentation claire، يعني هاد لافونتاج ديال هاد البي سي جي انها واضحه ساهله يعني حتى في لا ليكتور ديالها ولا في لا بريزونطاسيون ديالها تري تري كلير. دوزيام افونتاج كاركتير بيداغوجيك سامبليسيتي اي غري داناليز كومبريهنسيبل، يعني عندها واحد الكاركتير بيداغوجي اللي هو سامبل، سي بون، وعندها هذيك لا غري داناليز مفهومه كومبريهنسيبل. ندوزو دابا لي ليميت ديال هاد لا ماتريس بي سي جي.
عندنا لو بروميي ليميت. ملي كنقولوا ليميت راه بحال انكونفينيون. سي بون. دونك part de marché relative élevée n'est pas le seul facteur de succès et ne mène pas nécessairement à la rentabilité. يعني عندنا في لابار في لا ماتريس بي سي جي عندنا ديك لابار دو مارشي رولاتيف هي اللي كنديروها في ذاك المحور اللي كيكون لتحت كيتسمى محور الافاصيل. دونك هاد لابار دو مارشي ولا هاد لو كريتير ماشي هو بوحدو اللي كيتعتبر واحد لو فاكتور دو سوكسي. وإلا ما كانش بوحدو هو اللي كاين يعني ما غاديش يعطينا بالضروري واحد لا رونتابيليتي. دونك هنا فاش كنلقاو لا ليميت ديال هاد بي سي جي. دوزيام ليميت هو la croissance du marché n'est pas le seul indicateur d'attrait du marché. يعني حتى ديك لا كرواسونس الناس اللي كينتقدوا هاد البي سي جي كيقول لك ان حتى داك المحور اللي كاين ديال لو تو دو كرواسونس ماشي هو بوحدو اللي انديكاتور. ماشي هو بوحدو لي انديكاتور في لاتري دو مارشي. يعني باش نقيسو داك لانديكاتور ديال لاتراكتيفيتي دو مارشي لا كرواسونس دو مارشي ما كافياش. خصنا دي زوتر انديكاتور. سي بون. ندوزو دابا لو troisième limite et le quatrième. Donc le troisième il est réductionniste. يعني بحال نقولوا مختصرة بزاف. il se base seulement sur deux critères. يعني كتعتمد على جوج ديال لي كريتير حتى هادو كينتقدوها على هاد القضيه. و لوبجيكتيف اي كونتيتي با دو كريتير كاليتاتيف. يعني هاد لا ماتريس اوبجيكتيف اكثر منها سوبجيكتيف. يعني كتعتمد على لا كونتيتي اكثر من لو كريتير ديال الكاليتاتيف. سي بون. دونك هادو هما لي زافونتاج اي لي ليميت ديال لا ماتريس بي سي جي. دونك غادي نوقفوا هنا وفي الفيديو الجاي ان شاء الله نهضروا على لي زوتر ماتريس.